اللي هو تيوريك وواحد لي ريجيم اللي هو براتيك. لي ريجيم كاين عندنا واحد الريجيم اللي هو تيوريك، وكاينين عندنا دي ريجيم لي تيوريك، كاينين عندنا حتى دي ريجيم لي براتيك، ولكن الريجيم اللي كنعرفو حنايا هو سي بي بي. وهادو سو سون concurrence imparfaite CI. هاد السي بي بي اللي هو لا concurrence pure parfaite et CI concurrence imparfaite. بالنسبه لهاد لو ريجيم هذا هنا تنجيو في واحد لو ريجيم اللي هو vérifié de 5 conditions. Il est vérifié de 5 conditions les هما H: l'atomicité du marché, l'homogénéité des produits, la transparence des marchés, la mobilité des facteurs de production et la fluidité du marché. غادي نكتبوهم وغادي نشرحوا بوحده بوحده. l'atomicité, l'homogénéité, اش باقي لينا؟ la transparence، حاجه اخرى اللي هي الرابع موبيليتي دي فاكتور دو برودكسيون طبيعه الحال اي لا فلويديتي. بالنسبه للبروميير شوز اللي غادي نهضروا عليها هي لاطوميسيتي. اشنا هي لاطوميسيتي؟ هي واحد الملتيتود ديال لي زوفرور et الملتيتود ديال لي دوموندور et quand deux ne peut influencer le marché. يعني لاطوميسيتي هذاك المارشي تيكون فيه تاع دو، سواء ديال الزبائن سواء ديال الناس اللي تيديروا لوفر ديال في هذاك لو مارشي، ديال لي زونتربريز اللي كاينين سواء سور لو مارشي وحتى من الزبائن. حتى واحد ما يمكن انه يانفلونسي هذاك لو مارشي. هذه هي البارتي الاولى اللي هي سميتها لاطوميسيتي، بروميير كونديسيون هذاك لو مارشي. دوزيام كونديسيون هي لوموجينيتي دي برودوي اللي هي لو برودوي اوفير بور تو لي زونتربريز concurrentes et كاينه واحد les entreprises concurrentes et identiques، يعني تيكون واحد le prix unique. le produit offert pour toutes les entreprises concurrentes et identiques، يعني تكون واحد l'homogénéité ديال les produits. بالنسبه للترويزيام كونديسيون اللي هي la transparence ديال le marché، l'information totale et complète sur les composants du marché, il y a l'offre, la demande, le prix, le coût. L'information ne peut avantager aucune concurrente، لا aucun concurrent. بالنسبه على الترانسبارونس ديال المارشي انه جميع الشركات اللي كاينين في هذا المارشي اللي هو سي ان مارشي اللي كاين سور لا تيوري، كلهم خصهم يكونوا عارفين دي شوز على الشركات الاخرين. يعني ما تكونش واحد الحجاب بين الشركات، يعني انه هاد الشركات تكون بيناتهم تقريبا بحال انه واحد الشركه تكون ترانسبارونت للشركه اخرى، يعني ممكن تعرف كاع لي زانفورماسيون على الشركه الاخرى. بالنسبه لهذا المارشي سي ان مارشي اللي هو ديال لا تيوري، ان مارشي تيوريك. بالنسبه لا موبيليتي ديال لي فاكتور ديال لو ترافاي هو اش؟ سي ان ترانسفير دي فاكتور دو برودكسيون دون اندستري ا اون اوتر ou d'un produit à un autre. يعني انه ممكن نديروا الترانسفير في هذاك لو مارشي ديال في هذا لو مارشي ديال لا كونكورونس بيغ بارفيت دون مانيير اللي هي عاديه، يعني انه ما كاين حتى حاجه اللي ممكن تحبسنا سوا كيلكو شوز، يعني ما كاين حتى حاجه اللي ممكن تحبسنا. السانكيام كونديسيون اللي هي الفلويديتي ديال لو مارشي اللي هي لا ليبر اونتري اي لا ليبر سورتي ديال لو مارشي en l'absence de toute barrière à l'entrée. يعني انه الا بغينا ندخلوا sur un CPP ما عندناش اللي يحبسنا. كاينين دي مارشي اللي هما غادي نشوفوهم دابا اللي كاينين في الكونكورونس امبارفيت، الا بغينا ندخلوا ليهم ما يمكنش ندخلوا ليهم. علاش؟ حيتاش دون ان مارشي لا كونكورونس امبارفيت كاينين دي مارشي اللي ما يمكنش تدخل لهم. علاش؟ يكونوا متحكمين فيهم شركات اللي ما يمكنش انهم يخليوك تدخل، بحال المارشي اللي كنعرفوا حنا دابا سور لو مارشي دو تيليكومونيكاسيون. ما يمكنش انك تدخل الا ما كنتيش شركه كبيره ولا شريتي شي شركه من هاد الشركات اللي مستغلين دابا لو مارشي. بالنسبه للفورماسيون دي بري اي لوبتيموم ديالهم كاينين دي شوز اللي كاينين دي كو اللي هما لو كو موين، لو كو مارجينال، لو بروفي جلوبال اي لا ريسيت توتال. بالنسبه للكو
موين اللي هو دابا دروك انا ديجا حنقص هاد البارتي ديال الكونكورونس امبارفيت. علاش؟ حيتاش ديجا الا درت الكونكورونس امبارفيت وما درتش هادو، غادي تجيو شحال من واحد غيقول لي لا وراه دار معنا لو ستاد ودار معنا ودار معنا. غنديرو هاد لي شوز دابا بالنسبه لي فورماسيون ديال لي بري اوبتيموم، عاد من بعدهم غندير لكم الكونكورونس امبارفيت. الكونكورونس امبارفيت راه فيها 3 ريجيم اللي هما باينين. الريجيم ديال لوليغوبول اللي فيه دو شوز، اوليغوبول دو بي، اوليغوبول دو غير، والريجيم ديال لو مونوبول اللي هو باين، والريجيم ديال الكونكورونس مونوبوليستيك حتى هو راه تقريبا باين. بالنسبه لهاد الريجيم هادو راه دي ريجيم اللي باينين. دابا غندير لكم واحد الفورماسيون ديال لي بري. ديجا ممكن انه نكتبوا انه هاد الكونكورونس امبارفيت راه كتنقسم سور 3 بارتي اللي هما سو سون دي بارتي اللي تنعيشوهم حنا دي زيكزامبل ديالهم وبكل شيء. هذا البروميير ريجيم اللي كاين اللي هو لوليغو. بالنسبه لهذا لوليغوبول هذا راه هو واحد لو مارشي اللي كينقسم سور دو بارتي اللي هو كنسميوه اوليغوبول. بالنسبه لهذا لوليغوبول هو الديفينيسيون ديالو هو انه تنقولوا كيلكو اوفرور فاس ا بليزيور اشا. ليكزومبل اللي ممكن انه نعطيو هو المارشي ديال التيليكومونيكاسيون. بالنسبه للوليغوبول هو فاش يكون ان مارشي اللي هو بحال المونوبول ديوبول فيه 3 اونتر 3 سوسيتي اللي متحكمين فيه. بالنسبه لهذا لوليغوبول هذا تنعطيه دائما ليكزومبل ديال تيليكومونيكاسيون. الاتصال بالنسبه اللي جينا نشوفوا دابا شركات ديال الاتصال اللي كاينين سور لو مارشي، عندنا اتصالات و اورانج و انوي. عندنا 3 سوسيتي دابا اللي كاينين سور لو مارشي. يعني اش بيناتهم واحد لوليغوبول اللي هما تيتحكموا في هذاك لو مارشي. بالنسبه للدوزيام مارشي اللي هو لي كونديسيون ديالو تيكونوا قراب المونو اللي بزاف، هو انه هو لو مارشي دو مونوبول. بالنسبه لهذا لو مارشي هذا هو واحد لو مارشي اللي سميتو مونو، جايه من مونو يعني ان سول اوفرور فاس ا بليزيور اشتور. و ليكزومبل اللي ممكن انه نعطيو هو ليكزومبل ديال المارشي دو سكر. المارشي ديال السكر كوزومار راه هي اللي متحكمه سور لو مارشي ديال السكر كامل، يعني اللي هي لو سول اوفرور ديال لو سكر في المغرب كامل. بالنسبه للريجيم ديال الكونكورونس مونوبوليستيك اللي هو سي كونكورونس مونوبوليستيك، بالنسبه لهذا لو ريجيم هذا هو واحد لو سيتوياسيون ديال الكونكورونس دون لوكيل لي زونتربريز ديفيرسي leurs produits et disposant d'un certain monopole pour leurs produits. بالنسبه لهاد الكونكورونس مونوبوليستيك راه كنعيشوها تقريبا في المارشي ديال لي موبيليي. راه تقريبا هو واحد المارشي ديال لا كونكورونس مونوبوليستيك، كاينين شركات اللي متحكمين في هذا لو مارشي هذا. وتقريبا انه السيتوياسيون ديالو راه هو سيتوياسيون ديال لا كونكورونس مونوبوليستيك. دابا راه درنا تقريبا هاد لي 3 مارشي دون مانيير اللي هي جينيرال. غادي ندير معكم لي فورماسيون دي بري اوبتيموم باش نعرفوا السيتوياسيون ديال هاد لو مارشي، وغادي نرجعوا اون ديتاي لهاد لي 3 مارشي. حيتاش انا درت اون سيتاسيون دابا، علاش؟ حيتاش بزاف ديال التلاند تلقاو فيهم مشاكل، تيعطيوهم واحد ليكزومبل ديال واحد الشركه ولا كلكو شوز، وتيقول ولا تيعطيو واحد السيتوياسيون ولا واحد لو باساج في الوطني سيغ واحد لان من هاد لي مارشي، ولا تيعطيو واحد ليكزومبل بشي مارشي اللي هو سيغ لو براتيك. و تيجيو التلام تيقول لك لا وهذا المارشي ما قريناش، لا ما قريناش على سميت هاد الشركه، لا وتا لي فورماسيون حنا ما عارفينهمش. كاينين دي فورماسيون دي بري اي اوبتيموم، هادو هما اللي تيلعب عليهم هاد الدرس هذا، فورماسيون دي بري. اشنو هما لي فورماسيون ديال لي بري؟ شحال من واحد غادي يكون تيسمع بهم ولكن ما عارفهمش يتخدموا. بالنسبه للبروميير فورماسيون ديال البري اللي هي لو كو موين. بالنسبه لو كو موين اللي هو تيتكتب سي ام موين كنكتبوها افيك ام كبيره، و مارجينال كنكتبوها افيك ام صغيره. بالنسبه لو كو موين هو لو كو توتال global sur la quantité ou là le coût unitaire. Quantité ou là le coût unitaire. هذه هي البروميير فورماسيون.
بالنسبه للدوزيام فورماسيون اللي هي اش لو كو مارجينال. قلنا انه موين كنكتبوها افيك ام كبيره ومارجينال كنكتبوها افيك ام صغيره، يعني ردوا البال. بالنسبه لو كو مارجينال هي لا فارياسيون ديال لو كو توتال جلوبال sur H, la variation de la quantité ou le coût de la dernière unité produite. La variation de la quantité ou le coût unitaire de la dernière unité produite. بالنسبة le profit global اللي بعض المرات تعطونا نحسبوه le profit global. اشنا هو le profit global؟ le profit global هو هذاك الربح الكامل اللي هو تيكون اون جينيرال. البروفي جلوبال اللي هو لي روسيت توتال موان لو كو توتال جلوبال، حيتاش كاين لو كو توتال وكاين لو كو توتال جلوبال، لكن خصكم تفرقوا ما بيناتهم. كاينين دي شوز اللي حنا ما كنفرقوش ما بيناتهم. لي روسيت توتال، هنا درت لي روسيت توتال وهنا درت لو كو توتال جلوبال. حنا حيتاش حنا بغينا اش؟ بغينا لي بروفي جلوبال. راه كاين البروفي توتال ولا لي روسيت توتال. ها هما لي روسيت توتال. لي روسيت توتال هما اش؟ لي روسيت توتال هما البري ديال لو مارشي فوا لا كونتيتي فوا اش؟ فوا لا كونتيتي ديال هذاك لو مارشي. هادو هما لي 3 فورماسيون اللي كاينين. بالنسبه لهاد لي فورماسيون هادو راه تحفظوا بحال هكا، سواء انك تعقل عليهم سواء انك تحفظهم. بالنسبه لكو موين تكتب افيك ام كبيره، لكو مارجينال تكتب افيك ام صغيره. بالنسبه للبروفي جلوبال كيفاش تكتب، لي روسيت جلوبال تكتب. هادو ما تعطيهمش بزاف في الوطني حيت دي سوز اللي كيخدموهم الاساتذه في الامتحانات، ولكن ممكن انه يحطوا لكم الاستاذ في شي امتحان. الا كان بيدير لكم شي امتحان جينيرال ممكن يحطهم الاستاذ ويلقى فيهم مشاكل. لا هما كنعرفوهم وهادو كينفعوا ابخي لو باك في لي كونكور وفي الا تبعتي لي زيتود ايكونوميك راه غادي ينفعوك، غادي تقراهم في واحد الموديول اللي هو سبيسيال تيكون سور الميكرو ايكونومي. بالنسبه للريجيم ديال لو مارشي غادي نرجعوا لواحد لو مارشي اللي هو ان مارشي اللي تري امبورطون خصنا نهضروا فيه، اللي هو هذا لوليغوبول. علاش؟ حيتاش لوليغوبول كينقسم لدو مارشي اخرين. هنا كاين اوليغوبول دو غير وهنا كاين اوليغوبول ديال لا. بالنسبه للاوليغوبول دو غير هو كيلكوز اوفرور اون سيتوياسيون دا كونكورونس. هنا توجور الى سمعنا لا غير كاينه كونكورونس. وبالنسبه لهنا الى سمعنا دو بي، علاش؟ تيكونوا سور واحد الكونسونطراسيون سور لو بري، يعني انه هنا تيكونوا هاد لي زونتربريز اللي كاينين في هاد لوليغوبول محددين واحد لو بري. ولا جينا نهضروا على المارشي ديال التيليكومونيكاسيون هو اوليغوبول دو بي. علاش؟ حيتاش هاد الناس هادو متفقين سور واحد لو بري مينيموم اللي هو 5 جيغام، والبري ماكسيموم راه تقريبا تيتحدد في 500 درهم، اون غوشارج ديال 500 درهم. حيت الا جينا نشوفوا انه هاد الناس اللي كاينين في هاد المارشي اللي هو المارشي ديال التيليكومونيكاسيون ما يمكنش انه نلقاو شي شركه دايره واحد لوفر اللي تري سبيسيال لشركه اخرى. نعطيو مثال، ما يمكنش انه يجي شي واحد من هاد لي سوسيتي ديال التليكومونيكاسيون اللي كاينين ويقول لك كاينه غوشارج ديال 3 دراهم. علاش؟ حيتاش ما متفقينش عليها سوغ لو مارشي، حيتاش هما دايرين واحد لوليغوبول دو بي. ممكن حنا يبان لينا انه هما سوغ واحد لا كونكورونس وكاينه واحد لا غير، ولكن هما ما كاين لا غير لا حتى حاجه، هما سوغ ان اوليغوبول دو بي. بالنسبه ممكن انه نهضروا سور اوليغوبول دو غير الا مشينا نشوفوا الشركات ديال لي ماتيير ديال دابا. الا شفنا هاد لي ماتيير اي لي فورنيتور ديال اللي هما بازيك، غنلقاو انه كاينه واحد لا كونكورونس. كل شركه كتنتج شي منتوج قل من الشركه الاخرى، هو انه تتنقص دي ماتيير. ممكن انه تحيد البوبليسيتي، ممكن انه تنقص من الديزاين، تعطي شي شكل اللي هو بازيك، ولكن انهم توجور هما واحد لا كونكورونس اللي توجور هذيك لا كونكورونس هي اللي كتاثر على لو بري. وما تيكونش في هاد لوليغوبول دو كير ما تيكونوش توجور متفقين سور لو بري، يعني هذاك لو بري تيبقى توجور فهمتي ممكن انه يتشونجا في اي لحظه. بالنسبه للسيركوي ايكونوميك، السيركوي ايكونوميك تقريبا انه